في هذا ليكزارسيس 25 من السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك غادي نخدموا على واحد ليكزارسيس اللي الهدف منه اننا نقادوا واحد الالغوريثم اللي كيطلب من اليوتيليزاتور يدخل واحد لو نومبر اي ابري الالغوريثم غادي يحسب وغادي افيشي الفاكتوريال ديال هذا لو نومبر. دونك بالنسبه لي زونطري اللي غادي يكونوا هما لو نومبر اللي غادي يدخل اليوتيليزاتور، بالنسبه لا سورتي هو الحساب ديال الفاكتوريال مثلا ديال عدد 6 الى اليوتيليزاتور دخل 6. الفاكتوريال اللي خصو يتحسب هو 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 فوا 5 فوا 6. و ابري الالغوريثم كيافيشي هاد لو ريزولتا. باش نفهموا اكثر غادي نحاولوا نحددوا شكون هما لي دوني وشكون هما لي ريزولتا. بالنسبه لا دوني غادي تكون عندنا العدد n اللي غادي يدخل اليوتيليزاتور، بالنسبه لي ريزولتا غادي نحسبوا الفاكتوريال، ولكن في واحد الحاله على حساب ليكزارسيس هو خصو يكون n عدد اللي هو ستريكتومون سوبيريور ا 0. الى كان n كيساوي 0 دونك في الرياضيات الفاكتوريال ديال 0 هو العدد 1. اما الى كان n انفيريور ا 0 غادي نقولوا لليوتيليزاتور خصك تدخل لنا واحد العدد اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. مثلا الى اليوتيليزاتور دخل العدد 8 دونك العدد 8 الالغوريثم شنو غادي يدير؟ غادي يحدد الحاله ديال العدد 8. العدد 8 هو عدد اللي هو ستريكتومون سوبيريور ا 0، وبالتالي الالغوريثم غادي يحسب الفاكتوريال على الشكل التالي. مثلا الفاكتوريال ديال 8 هو 1 فوا 2 حتى فوا 8، وفي الاخير الالغوريثم غادي يلقى لو ريزولتا اللي هي 40320 وغادي افيشيها لليوتيليزاتور. دابا غادي نحاولوا نقادوا الالغوريثم اللي كيحل لنا هذا المشكل هذا. اول حاجه كما دائما هو الاسم ديال الالغوريثم، في هذه الحاله غنسموه فاكتوريال. من بعد بالنسبه لي فاريابل غادي يكونوا عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل. غادي يكون عندنا لا فاريابل ان اللي اليوتيليزاتور خص يدخل لا فالور ديالو. من بعد غادي يكون عندنا واحد الفاريابل اي اللي غادي نشوفوا من بعد لاش كيصلح، دونك لو تيب ديال هاد جوج هو اونتيي. من بعد غادي يكون عندنا واحد الفاريابل اف غادي يكون هو النتيجه اللي خصنا نافيشيو لليوتيليزاتور الفاكتوريال. من بعد غادي نبداو الالغوريثم ديالنا. دونك اول حاجه فاش نبداو الالغوريثم خصنا نطلبوا من اليوتيليزاتور انه يدخل لنا الفاريابل n دونك في اونتري ان نومبر. المرحله الثانيه هو ليغ داك n اللي دخل اليوتيليزاتور. من بعد خصنا نشوفوا الحالات ديال n. دونك باش نشوفوا الحالات ديال n خصنا نخدموا بالستركتور كونديسيونيل اللي هي سي. الو غادي نبداو باول حاله. دونك الا كان عندنا n ستريكتومون سوبيريور ا 0، الو هذه هي الحاله اللي غادي نحسب فيها الفاكتوريال. هنا باش نحسبوا الفاكتوريال خصنا نحسبوا الملتيبليكاسيون ديال الاعداد من 1 حتى ل 8. دونك 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 فوا حتى مثلا 8 اولا حتى العدد n بصفه عامه. هنا الا لاحظتوا مزيان غادي يكون عندي واحد لانديس اللي كيمشي من 1 حتى ل m، وبالتالي خصني نخدم بلي بوكل. دونك كيما في لي زيكزارسيس اللي دازو دونك غندير اول حاجه بور دونك اي اللي درت ليه لا ديكلاراسيون اللي هو واحد لانديس كيمشي من العدد 1 حتى العدد n، توجور البا باش كيتمشى هو 1. غندير فير. من بعد اشنو خصني ندير؟ خصني نحسب اشاك فوا اف. دونك اف اشنو هو اف القديم في كل مرحله فوا القيمه الحاليه ديال اي. ابخي غندير فان بور. هنا الا لاحظتوا مزيان اشنو غادي يدير الالغوريثم؟ غادي ياخذ القيمه ديال اف القديمه في كل مرحله وغيضربها في القيمه الحاليه ديال اي، وهاد لا فالور غادي افيكتها الاف. ومن بعد الاي غادي يدوز للعدد التالي. مثلا الا كان 1 غادي يدوز لجوج، وغادي نشدو جوج وغنضربوها في اف القديم وغادي نعطوها الاف. غندوز من بعد 3 غنضربوها في اف اللي حسبنا قبل في ليتيراسيون اللي دازت، وغادي نافيكتوها الاف حتى كنوصلوا لان اللي غنضربوه في اف ناقص 1، وفي الاخر غنعطوها الاف اللي غادي تكون هي النتيجه النهائيه ديالنا. ولكن يفو فيغ اتونسيون فاش كنبدا في اول ايتيراسيون، يعني في اول ريبيتيسيون في لا بوكل بور، اشنو غادي ندير؟ القيمه ديال اي كنعرفها اللي هي 1، ولكن il faut faire attention لا فالور ديال اف ما كنعرفش لا فالور ديالها. دونك انا غادي نجي غادي ندير اف فوا اي. الالغوريثم غادي يعرف لي لا فالور دو اي، ولكن غادي يقول لي راه ما كنعرفش لا فالور دو اف. خصني هنا خصني ندير انيسياليزاسيون ديال لا فالور دو اف. هنا فاش كندير انيسياليزاسيون ديال لا فالور دو اف خصني نخدم بواحد لا فالور او ديبي اللي ما كتغيرش ليها الجوده. هنا في الرياضيات العدد اللي ما كيأثرش على لا ملتيبليكاسيون هو العدد 1. دونك 1 او ديبي الا ضربناه في اي عدد كيبقى داك العدد نفسه. ناخذ واحد المثال. مثلا الى اليوتيليزاتور دخل في n دخل مثلا 4. هنا اشنو غادي يدير هاد لا بوكل؟ غادي يمشي من 1 حتى 4. الوغ لا فالور الاولى ديال اي غادي تكون هي 1 غنضربها في لا فالور الاولى ديال اف. دونك اول فالور غادي تكون عند اف هي 1. دونك 1 في 1 هي 1 وغادي نعطيها لاف. من بعد اي غادي يدوز لجوج.
غندير جوج غنضربها في القيمه القديمه ديال اف. القيمه ديال اف هي واحد، وبالتالي واحد فوا جوج غادي تكون عندنا اف هي جوج. من بعد اي غادي يدوز ثلاثة، غادي يدوز لثلاثة حيت البا دائما هو واحد. هنا غادي ناخدو ثلاثة غنضربوها في القيمه القديمه ديال اف اللي هي جوج، دونك ثلاثة في جوج هي ستة، وغادي نعطوها لاف. من بعد اي غادي يدوز لربعة، دونك 4 فوا 6 هي 24، وبالتالي القيمه الحاليه ديال اف غادي تكون هي 24. وفي الاخر غادي الالغوريثم خصو يافيشي هاد لا فالور ديال اف. دونك باش نافيشيو لا فالور ديال اف من بعد ما يسالي الكالكول خصنا نديرو ايكرير، غنكتبو لا فاكتوريال اي. بهاد لانستركسيون غادي نكون ساليت لو تريتمون اولا المعالجه ديال الحاله الاولى. ودابا غندوزو للحاله الثانيه، بمعنى سواء انه كيساوي صفر سواء انه اصغر قطعا من صفر. في هاد الحاله غادي يكون عندنا جوج الحالات، وبالتالي خصنا نديرو سي امبريكي. دونك غندير واحد سي اخرى، دونك سي ان ايكال زيرو. في هاد لوكا غادي نافيشي ديريكتومون كل فاكتور لا فاكتوريال. في هاد الحاله هو كما قلنا في الشرح هو واحد، حيت الفاكتوريال ديال صفر في الرياضيات هو واحد. من بعد سينون، هاد سينون شنو كتعني؟ كتعني الى ما كانش ان ستريكتومون سوبيريور زيرو وما كانش ان ايكال زيرو، يعني ان هو واحد العدد سالب. هنا شنو غادي نكتبو؟ مثلا غادي نكتبو كما الميساج اللي كنا درنا في الشرح، غادي نكتبو لكل يوتيليزاتور دوا سيزير، دونك سيزير ان نومبر بوزيتيف. بهاد الانستركسيون غادي نكون ساليت لو سي امبريكي، يعني غادي خصني ندير فان سي ديالها. من بعد خصني نسد او سي سي الاولى، دونك هنا خصنا نديرو فان سي، و خصني نسد البلوك دو بي، خصني ندير فان. بلوز امبورطون في هاد ليكزارسيس هو اننا خدمنا بلا بوكل بور، حيت كنعرفوا لو نومبر دو ريبيتيسيون. لو نومبر دو ريبيتيسيون كيمشي من واحد حتى لك الفاريابل ان. يكون ما كناش كنعرفوا لو نومبر دو ريبيتيسيون كما قلنا في الكور، خصنا سواء اننا نخدموا بلا بوكل طونك ولا لا بوكل ريبيتي. والحاله الملاحظه الثانيه هو الانيسياليزاسيون ديال اف. في لي زيكزارسيس اللي كنا درنا قبل فاش كنحسبوا لا سون كنا كنانيسياليزيوه بصفر، حيت صفر ما كيغيرش الجمع. ولكن فاش كنديروا لا ملتيبليكاسيون اولا مثلا كنديروا الفاكتوريال بحال في هذه الحاله هذه، خصنا انيسياليزيو لا فالور ديال اف بواحد.